طبعا يعني انا هاي السمكه مترب عليها طالما احلى الخط الاصفر اللي عجبينها. بس ليه الدم طالع من عينها برضه؟ هاي بيكون مضروبه شكلها مضروبه عين. سمعها الخط الاصفر عليها. ايوه. حجيب حبه الفليفله تبعتي، بس بنعمل زي هيك بنقيم القمعه، راح يطلع معاها كمشه بزر. هاي هيك بدناش اياها، بنزتها هون، بنجيب الحبه الثانيه. هذا حراقي الفلفل؟ لا هذا حلو، فليفله حلوه هاي. هذا حلبي بيحكوا له الفلفل، قرن فلفل حار. بنسوي زي هيك، بننزله. بدك كمان واحد؟ لو سمحت. حاضر والله وكمان خليهم 3. حاضر سيدي. عندي هون تومه سنون، حط زاكي التومه مع السمك. عندي هون راح اجيب معلقه. شنو هذا، رب بندوره ولا؟ رب بندوره هذا. اوكي. بننزل تقريبا معلقتين. بدي اقشر فيها الجنزبيل. اكيد قبل ما هذا، بس بقشر لي قطعه راح استعملها عشان نرجع الثاني. يعني يا اخي ما بحب اقشر الزنجبيل، كثير في طعم زاكي القشر تبعته. تبعته. يا سيدي زي ما بتحب، بس مش حلو، بيطلع لك هيك قشره ناشفه بتكون على الوجه. بس انه يلا عشانكم، انا ما بحب اقشر، تقدروا كمان انتم ما تقشروا. شكفي هالقد قد اصبعنا الكبير. راح ارجع زنجبيلتي هون، بودره الثوم، عندي الشطه الحاره حركناها اليوم، خلص المرتبان كامل. ممتاز. هذا هيك كمان. لا زاكي حاره هاي الوصفه صراحه، سمك حار هذا. خلص ساوث افريكان بدك تروح اول ذا واي. عندي هون شويه اوريجانو، مش حكتر كثير. عندي هون كزبره ناشفه. جميل. زاكي الكزبره الناشفه. فلفل اسود. بطل عندي اليوم البينت باتر، راح تعطيني نكهه حلوه. هلا فينا يستغرب الموضوع، اختياريه هي، بس انا بحب اضيفها، بتعطيني نكهه كثير زاكيه. ما غريب الا الشيطان يا صاحبي. بصله خضراء، زاكي البصل الاخضر. بحبها، بحس طعمها اخف من بتعرف شو راح احطها مع عروقها كمان. هاي هيك بننزلها مع الحشوه او مع التتبيله. عصير ليمونه، زيت زيتون تقريبا 3 معالق عندي. يا سلام. وهذا راح يمسك كل شيء مع بعض. هلا انت بتخيل النكهات مع بعض صح؟ عندك هون رشه ملح منيحه عشان ما بنتبل بملح احنا. هلا سمكاتي امورهم تمام، راح ابلش فيهم. اول شغله للسمك دائما لازم ننشفه من المي اللي عليه. ايوه تمام سيدي. تمام سيدي. هذا بفرفط عشان ما بتنشفه، بتركوه بميته. ايوه. فانا فتحتها ونظفتها من جوا، شو محلاهم، وبس بننشفهم من المي اللي عليهم. السردين لما تقلوه دائما نشفوه، السمك لما تقلوه دائما نشفوه عشان ما يفرط بالقلي. هاي مهمه. هاي هيك نشفناها منيح. رح بس اجيب هيك عشان ناخذ النكهات من التتبيله اللي عملناها، وبدي بالسكين بس افتح فتحات لذيذه زي هذول هيك بالسمكه تبعتي. نعمل اكمل فتحه عشان التتبيله تدخل جوا اللحم ويصير الطعم زاكي، ويدخل البهارات كلها بالنقعه تبعت السمكه. شوف ما احلى هالمنظر هيك. صور صور صور. قلت ايه مبسوط اموره تمام وعم يعمل لي حركات. قلت والله غير احاول المسه. مسكته. لا يا زلمه نيالك شيء غريب صار كونكشن مان مستحيل. صورت صوره كثير حلوه له. هو كثير ذكي باي ذا واي. جميل من اذكى الكائنات. وكثير ذكي. وكثير ذكي برضه. شو نعمل لك علي ذكي؟ شو نعمل لك؟ هلا بدي اورجيك الصوره حتى بدي اشهد. طيب عندي هاي السمكه قشرناها كمان، مهم نقشرها، بنغسلها بعد ما نقشرها عشان ما يطلع لنا قشر بالشوي، عشان بتعلق بالحلق بس مش اكثر يعني. عندي كمان هاي السمكه الاخيره. باي بكره حصور لك. هيو الاخطبوط. شوف ما اجمله هاي صورتك. لا يا زلمه ما احلى المنظر، سبحان الله ما اجمله. هذا اخطبوط، هذا هو اللي بحكي لكم عنه. سبحان الله ما اجمل أنا هالمنظر. كنت بعيد عنه 10 سم بجوز يعني. ما شاء الله ما اجمل هالمنظر. طلع هاللون، هذا مش ملعوب فيه اللون يعني ابدا. شوف كيف عم ما عمري بحاول. بحياتي شفت اخطبوط هذا كحلي. المرجان حواليه يس. عم بحاول يتخفى مع المرجان. سبحان جميل الله. سبحان الله جميل. يا اخي احنا كانت هيك موقف غريب. احنا العقبه يا جماعه من احلى الارياف البحريه بالعالم، فاللي بيحب يغطس واللي بيحب عقبه بيجوها ناس من كل مكان بالعالم عشان بس يشوفوا المرجان اللي عندنا. جميل. احنا الحمد لله دايرين بالنا عليه، بس نقدر ندير بالنا اكثر كمان عليه. طبعا بكفي نكب زباله بالبحر. بكفي جد، بكفي جد بتضايق جدا بصراحه كثير يا اخي، بيقهر. خصوصا احنا مش يعني
كله على البحر. شعب نظيف احنا، بس يا اخي من وين بتيجي الزباله هاي ما بفهم. طيب سمكاتي جاهزين يا حلوين. باييه محلاهن. اهلين. والله هدول هسه على الفرن راح يتقمروا بيتحمروا. حلوه الحركه هاي. مزعجه. طيب هاي هيك راح اجيب التتبيله تبعتي هون وبدي ادلعها. شوف كيف؟ ايوه دلع مزبوط. طلع هذا هيك وندخل بالفتحات اللي عملتهم. هاي مهمه. هلا راح ارجع ادلعها بايدي كمان. انت عم بتسخن مي صح؟ لا مش انا، انت. هاي هيك نرجع كمان ايش نعطيها كمان وجه الجهه الثانيه، وبرضه ما بدنا ننسى جوا السمكه. سارة محمد انا سوريه النص. وبحضركم من سوريا وبحب الاردن والشعب الاردني. يا اهلا يا وسهلا سلام. فيكي. والأردن كل بتحبك. شعب سوريا الفخمين حبايبنا. هيك دهناها من جوا. نرجع كمان شوي. الدياي انا هلا رح القي نظره عليه. وفؤاد خايف على الدجاج بس. واو. حبيبي فؤاد انا وياك جوعانين بننتظر الدجاج بجوز الواحد يستنى على ما توجيه. خسد جوع يا جوع حبايب كافر. قلبي. هسه احلى دجاج طلع لكم اياه هيك، وباصبعي بحاول ادخل تتبيله جوا بالمسامات. السمكة. ايوه جوا السمكه والشرحات. هيك تاكد انه كله شرب التتبيله تبعتي. كلام جميل. ومهم كمان شو ايش؟ خليها تنتقع. هلا بس احنا ما عندنا وقت، بس اتركوها مع تتبيلتها السمكه تتدلع بالثلاجه مغلفه. هلا نبلش بالثانيه. طبعا حبايبنا هاي الوصفات كلها على والله انا بدي طهي ابلش بايدي موجوده. فكنا من الريشه والسوالف هذيك. أيوة. خلص هيك قطع ليمونه وانت وانا بقطع ليمونتي يلا اقرا الكومنتات اللي بدك اياها. بدنا نحاول ناخذ التحميره تبعت المنقل. اوكي. فراح اجيب هسه اول شيء سمكتي هون. خليني اجيب هاي كلها هون اول شيء. بزبط. تعرف انا بدي اشقر على الدجاج كمان مره والله يلا. خايف يا صاحبي خلص ينترك. طلعوا حبيبي. صح؟ عندي هون راح احط حزين ليمون، وراح اجيب عرق بصل اخضر نلفلفه زي هيك 6 دقائق. نحشي جوا السمكه. تمام. شوف ما احلى المنظر. بنرجع بنجيب كمان ليمونه واو. نحطها هون. استنى شوي هاي بدها هندسه تطلعتها. استنى هلا بسوي لك اياها اذا بدك ولا انت لا امورك رواق تمام؟ رواق. بس اسحب، لا اسحب هاي من غير صينيه اللي فوق بدي بس. اسحبهم مع بعض كنت. لا بدي بلاش هلا بدك تسحبهم مع بعض. ما بدنا. طلع لك صينيه هلا بطلع لك واحده. استنى خليني اجيب لك بسم الله صينيه الرحمن ثانيه. الرحيم. حط طيب شوف لي ما احلى السمكات كيف هيك والبصل الخضراء راح انا هلا مركز باللي عندي بصراحه باللي جاهز. ركز ابو الزوز يطلع شكلهم حلو ومحززين. هاي هيك نبعدها شوي هون. وسع لاختها هون هيك. وسع. نشيل البصله. مهم البصله هاي. وهاي ندخل السمكات على الفرن برضه نفس سلافه الدجاج. امبارح والله كنت بالسلط، ما اجمل السلط امبارح. من السلط في احلى من السلط يا ولدي. عبيش احلى من السلط يا ابو زوز. والله عبيش احلى من السلط. لا والله في درجة احلى حرارة. شيء من السلط، تعرف شو؟ شو هو؟ اهل السلط.